مرحبا صبايا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم باول فيديو بعد ما رجعت من ال Urlaub. فجيت على هانوفر وحبيت اصور لكم تنزيلات اللي صايره هون بالمحل. طبعا هدول القطع كلهم نازلين ل6 يورو بس، من 8 يورو نازلين ل6 يورو. هدول ب4. في هيك شغلات شتوية منزلين، لأنه سبحان الله هون لسه ما شفنا الصيف. هدول القطع ب13 يورو، كنزات كمان هدول نفس الشي. هدول صبايا، هدول بيجوا بضيات، يعني هيك مثل المشد لكامل الجسم، بيجي سعرهم من 16 يورو نازل ل12 يورو. نازل هيك بيجامات كمان، تجي كنزة كنزة لحال. سعرهم 24 يورو. في هدول بيجامات كمان، على فكرة كلهم شغلات شتوية ب20 يورو، تجي طويلة شوي. وهدول القصار في شي سعرهم 20 يورو. كمان في هيك كنزات بيجاما بطاقية، بيجي سعرهم 9 يورو. هلا رح نشوف البيجامات. البيجامات ب7 يورو. 7 يورو. طبعا في منها كل الألوان، حتى الأسود والفضي كمان موجود. في هدول مثل فيزونات، هدول ب4 يورو. هدول ب4. في هيك شي ب8 يورو. في منا اللونين، اللون البني أو العسلي أو الأبيض. في هدول الميكي ماوس ب11 يورو. هدول كمان ب8 يورو. البواط حسب البوط، هاي ب10 مثلا، هدول ب14. في هيك شي كمان ب18 يورو. موديلات الشناتي عندهم كمان رخيصة ب12 يورو. في موديلات كتيرة، مثلا في أسود، في هذا الأبيض، في هدول ب12 يورو كمان. كمان في هيك شي ب11 يورو، والكبار كمان ب16 يورو. في هدول الفساتين بيجوا ب9 يورو. في منها هذا اللون، وفي هيك، في هيك شي كمان، كمان ب9 يورو. لا، مين بده يلبس هذا الفستان مثلا؟ قد ايه خسره هذا؟ سعره 20 يورو كمان. هدول شو هالفساتين؟ هيك فساتين على البحر، سعرهم 28 يورو. في هيك طقومة رسمية، لا هاي نصية، جاكيت 24 يورو. في جاكيت بكم ب40 يورو. في هدول القمصان ب20 يورو. في منها ألوان، طبعا كل الألوان موجودة. شوفوا كل الألوان موجودة منهم. نشوف هدول الكنزات كمان. هدول الكنزات 9 يورو بس بيجوا طوال. كمان هاي 9 يورو. رح نطلع لفوق كمان نشوف شو في فوق. في هدول ب6 يورو. في هيك شي ب6 يورو كمان. رح اخذ واحد هيك اسود. عفوا ما في طابق فوقاني، مسكرينه من زمان، في تحت. رح نروح لتحت كمان نشوف شو موجود. كيف شفتوا مشوارنا؟ يلي يتفرج على فيديوهات اليونان والسفرة، مشوار كتير حلو، وبلد عن جد كتير حلو ورخيص، فيه كل شغلات رخيصة. على اساس شي يوم احكي لكم، افتح لكم بس و جاوبكم على اسئلتكم. هون بيجي قسم الرجالي، شورتات نازلين ل10 يورو، 11 يورو، والولادي رح نشوف الولادي كمان. في هدول البواط الرياضة ب21 يورو، مو رياضة يعني بواط عادية. هذا بيجي طقم كنزة مع شورت ب20 يورو. في هيك كنزات لحال 14 يورو. كمان في هيك بواط 19 يورو. شوفوا هدول كمان كتير حلوين، سعرهم 6 يورو. في للصغار كمان. هون بيجي بيجامات كاملة، يعني البيجامة وكنزتها بيجوا هيك قماشتها حلوين كتير وناعمة مخمل ب10 يورو، تجي بيجامة كاملة. في كل الألوان كمان إذا بدكم. في هيك طقومة كمان ب8 يورو، بيجي الشورت والكنزة تبعها. كمان هدول هيك بيجامات نوم ب8 يورو، بيجي شورت وكمان بيجامة. كمان هدول حلوين للبنوتات، هدول أسعارهم 12 يورو. وهون بيجامات الكبار 17 يورو، طبعا بيجي معاها شورت، مو بيجامة، شورت. في هيك ألوان كمان ب12 يورو، نازل من 17 يورو. في هيك شي مخطط كمان 17 يورو. هدول كلهم بيجوا معهم شورتات طبعا. في هذا الكحلي، في الأسود، كل الألوان. وهون بيجوا كمان هدول مثل قمصان نوم طوال، سعرهم 18 يورو. في هيك بيجامات كمان، هاي بتجي معاها بيجامة كنزة وبيجامتها. هدول اسعارهم 17 يورو. في هيك كمان، في هدول الألوان، في هي كمان، في كل الموديلات منها، بس موديلاتهم كتير حلوة وقماشهم كمان حلوة. في هيك شي كمان، هذا بيجي معه الشورت، في منهم شورت، في منهم بيجامة. هدول بيجامات بيجوا نص كم ومع البيجامة تبعها. أظن سعرهم 9 يورو، 9 يورو. ايه. في هيك كمان كنزة مع بيجامة، كمان هدول هنن ألوانهم نازلين شغلات حلوة والله، وفي كل القياسات. في هيك شي كمان بيجامة بتجي الكنزة بتجي سادة وبيجامة هيك مزهرة كمان، هذا اللون هيك. في هيك شي بيجامات ميكي ماوس، بتجي بيجامة مع كنستا، كمان سعرها 15 يورو. هدول كمان بيجوا كنزة مع الشورت. بيجي أسعارهم 11 يورو. هدول هيك بيجوا مثل فساتين نوم، لانهم قصار ولانهم طوال، سعرها 14 يورو. في هيك كمان بتجي حفر مع الشورت، سعرها 17 يورو كمان. هدول كلهم قسم بيجامات يعني نوم. هاي بتجي بيجامة الكنزة طويلة ومعاها بيجامة، وسعرها 14 يورو. في هيك شي نازل أسعارهم من 14 يورو ل10 يورو. كمان هدول للنوم بيجوا خفاف وحلوين، سعرهم 16 يورو. رح نشوف أغراض البيت كمان شوي. في هدول المخدات ب5 يورو، 5 يورو هدول. في هيك غطايات للحف ب22 يورو. في منها كمان موديلات وألوان. هدول الصحونة 6 يورو، غالي شوي. هاي بتجي لون أبيض، أظني معاها المخدة كمان، مخدات 2 هيك مثل الصورة. في هيك شي كمان 25 يورو، حلوين هدول. في هدول المخدات بيجوا قطعتين مع بعض ب12 يورو، في كل الألوان. تعالوا نشوف هون كمان. في هدول الصواني سعرهم 8 يورو، بالاكشن ارخص، ليش لنشتري من هون يعني؟ هيك مناظر حاطين على اساس، بس شوي غالية والله. في ورود وهيك شغلات، ما في شي محرز هون. نروح على الثياب الولادي البنوتات. شوفوا هون البيجامات، بتجي قطعتين بيجامة، والله قماشتهم كمان كتير تقيلة يعني، وخرشتوية، سعرها 6 يورو، القطعتين ب6 يورو. في هيك شي كمان بيجوا قطعتين، سعرها كمان 6 يورو. في هدول الجواكيت سعرهم 11 يورو، بس شوي خفاف. وهذا الجلد 16 يورو. كمان هون في بيجامات للبنوتات، تجي هاي بيجامات الصغار طبعا، سعرهم 2 يورو بس، والكنزة ب2 يورو، كتير حلوين. بس في هيك كمان ألوان، هدول كلهم ب2 يورو بس، البيجامة 2 يورو، الكنزة ب2 يورو. عن جد كتير حلوين. هدول نفس الشي 2 يورو، هدول كلهم 2 يورو. في هيك شورتات كمان، بس هدول طبعا قياسات البيبيات يعني، بيورو و80 سنت. يعني فيكي هيك إذا انتي حامل وبدك تجهزي الشنطة تبع البيبي، تجي بتاخدي من هون، كتير رخاص. هون سعرها كاتبين السعر يورو و80 سنت. كمان هدول هيك بيجوا شيالات صغيرة. رح نشوف هون هدول الجواكيت 6 يورو، هون كمان ب6 يورو. هدول الفساتين الشتوية كاتبين سعرهم. كمان هدول الفساتين تجي معاها الكيلوت، ما بعرف السعر، مو كاتبين. شوفوا كمان هدول كتير حلوين، بس كمان للصغار يعني مو للكبار، وسعرهم 13 يورو. كمان هدول تبع الأولاد كتير رخاص، فيهم شوي للكبار، يعني 10 سنين 9 سنين 13 يورو بناطرين. هون في صبياني، شوي على الصبياني وبنختم الفيديو. كمان هاي بتجي بيجامة كاملة كنزة مع بيجامتها ب11 يورو. هون كمان ب12 يورو. وهدول الكنزات هيك ب7 يورو. هون الشورتات ب10 يورو، بيجوا قطعتين مع بعض. كمان هون قطعتين مع بعض. هدول الكنزات 12 يورو. كمان هدول الشورتات الصبياني ب8 يورو، في منا لونين، لا 3 4. كمان هدول بيجامات، بيجي بيجامة وكنزة مع بعض 16 يورو. طبعا هي بتجي بيجامتين هيك مثل الصورة، بيجامتين مع بعض ب16 يورو. بتجي بيجامتين مع بعض هدول، ايه صح. وفي هيك بيجوا هيك مخمل، بيجامة وحدة سعرها 9 يورو. فهلا رح نرجع لفيديوهاتنا وروتين المحلات والتنزيلات والتخفيضات هيك شي. خلصت ال Urlaub وخلصت الرحلة، رح نرجع على الفيديوهات الأساسية. طبعا أنا فيديوهات الأساسية بتشتغل أكتر من الفيديوهات تبع رحلات أو فلوكات هيك شي. كمان رح نشوف هون فساتين ب16 يورو، في هدول 13 يورو، في هدول ب5 يورو، حلوين هدول كمان ب5 يورو. 11 يورو هدول. وهيك صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم، ولا تنسوني باللايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم. مثل ما قلت لكم رجعنا لفيديوهاتنا والتخفيضات والمنتجات.